واش ميدي نابيس كيستحق نتفرج فيه؟ جاوب في اقل من دقيقه ونص. فاش بديت الحلقه الاولى ديال هاد سلسله الانمي قلت في راسي واو شحال زوين هاد الستيل ديال الرسم، غادي يعجب ولدي الصغير فاش يكبر شويه ان شاء الله. ولكن دغيا فهمت بان ميدي نابيس ماشي ديال الدراري الصغار وماشي ديال الكبار اللي قلبهم مشيش، ما بين الوحوش اللي كتفترس بنادم قدام عينيك والبطله اللي كيهرسوا لها درعها وهي كتشوف، ولا فاش كتسمم وكيخرج لها الدم من جميع المخارج كتقول واو واش هادشي كيطرى. ميدي نابيس انمي ما كيشبه حتى شي حاجه تفرجتوا فيها من قبل. القصه كتبدا بواحد الطفله يتيمه سميتها ريكو عايشه في واحد المدينه تبنات حول حفره ضخمه كلشي كيعيط عليها ابيس اللي كتعني الهاويه. المغامرين كينزلوا لهاد الحفره باش يشبدوا الاثار ديال حضاره قديمه غبرات اليوم باش يبيعوها للاجانب. ليزا الام ديال ريكو من اشهر هاد المغامرين، ولكن ما رجعتش 10 سنين هادي وخلات بنتها في الخيريه اللي ولات بحالها مغامره. واحد النهار كتلقى ريكو واحد الروبو سميتو ليغو ولا ريغو كيشبه الطفل قدها في العمر، غادي يوليو رفاق وغادي يقرروا بزوج ينزلوا للاعماق ديال الحفره باش يعرفوا السر ديالها واش جرى ليزا خلال هاد السنوات اللي دازت. المغامره خياليه والشخصيات الغريبه كتتابع والخطر مستمر وما كتطلعش النفس في 13 الحلقه الاولى. كتستمر القصه بالفيلم انمي داون اوف ذا ديب سول ولا فجر الروح العميق قبل ما ندوزو للموسم الثاني غادي يخربق المشاهدين باحداث وشخصيات ما مفهوماش. ميدي نابيس تحفه كنعطيها شخصيا 5/5 واخا عندي اليقين كاين اللي ما غاديش تعجبو ولا غير غتخربق ليه الدماغ ديالو.